أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسحر ما في بطونهم والجلود يسحر به ما في بطونهم والجلود يسحر ما في بطونهم والجلود يسحر به ما في بطونهم والجلود يسحر به ما في بطونهم والجلود يسحر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد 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 كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله سيبطل السحر إن الله سيبطل السحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا هبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى ألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى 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 فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 इनके लिए आग के कपड़े होंगे आज़ान खस्मान इख्तसमू फी रब्बिहिम आज़ान खस्मान इख्तसमू फी रब्बिहिम युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम इनके सिरों पे खोलता हुआ पानी डाला जाएगा वला युफ्लिहुस साहिर साहिर कामयाब नहीं होता जादूगर कामयाब नहीं होता वला युफ्लिहुस साहिरु हैसु अता जहाँ ये चला जाए वला युफ्लिहुस साहिरु हैसु अता अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह
هيا على الفلاح هيا على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. وذوقوا عذاب الحريق. وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. الشيطان الرجيم. والذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار هذان خصمان اختصموا في ربهم هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار الذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يصب من فوق رؤوسهم الحميم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا هبالهم وعصيهم يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى بلك ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا هبالهم وعصيهم يخيل إليهم سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى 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 والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولهم مكامع من حديد ولهم مكامع من حديد ولهم مكامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق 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 وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها من غم أعيدوا فيها من غم أعيدوا فيها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق. بسم الله يخرج كل سحر بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت
بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. بسم الله يخرج كل جن في البيت. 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 بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. أوهينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. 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 فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. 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 فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. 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 يسأر به ما في بطونهم والجلود. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. اللهم ابطل كل سحر. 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 بسم الله يخرج كل سحر في الجسد والبيت. بسم الله يخرج كل جن في البيت. بسم الله يخرج كل جن في البيت. بسم الله يخرج كل جن في البيت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم.